وما في الاستفهام إن جرت زر ألفها وولها الحين تكيف جمجي ب50 صلاة شنتم التين جمجي كل يوم وياهم داوجي قال نجي إن أمتك فرم النخيج لا تستطيع 50 صلاة شنتم من دندي صوتي كل يوم وياهم دتجي وإني والله أنت يا ربي سيغا أدجي فتجربت الناس قبلك نما إجبات تنجرا قبل كسين درتجي وعليت بني إسرائيل جربت الناس نمل عليتي انجرا جيني وعالجت إجبات جيني بني إسرائيل ما يعقوب إجبات انجرا جيني أشد المعالية الرجبا إجباتاتي إجبات جرا فارجع إلى ربك نكياني سيما ديب قرر ربي خيتي ديبيتي فسألوا التخفيف نراح فليسي خد جين لأمتك أمت خيتي فرجعت نبي موسى نفيد جرا هنولا لي جيبو أنبيون نمفيدا فرجعت دوبه فرجعت نندبي جيني وودع عني أشرا دوبا نمني جرونيس نما فيده هنو دواني نفيد جرا يا مچو ننجرو صوفيا نسنجتي كن بكتو تنوره yoo kana biin dhaquu dandeesse bakka san dhaqe yaammadhu jennaan kaastaanii yaammachuun hin taatu hooyi nabiin achi dhaqee achitti walaasawanii akkasitti itti himee fayyadee mire yoo si fayyaduu feete deema achi dhaqe yoo dhaquu dandeesse dhaqe yaammadhu jedhanii hin qaabu tolee yaabboleessa jedhe فرجعت kadiin deebi'ee jedhe وودع عني أشرا farajaatu rabbittiin deebi'ee wadaanni ashran kudhannarraa muuse jedhe فرجعت إلى موسى musattiin gad deebi'ee maas فقال مثله akkasuma naan jeen dandeessu salaataa furtamii ol deebi'inaan jeetiin deebi'ee jedhu waliin deebi'ee maasi وودع عني أشرا kudhannarraa buuse salaata soddomiiniin deebi'ee jechuu taati gaamaanaani فرجعت إلى موسى musaaniin deebi'ee jedhe فقال مثله ammaas ol deebi'inaan jee jedhu فرجعت ittiin ol deebi'ee وودع عني أشرا kurnanarraa buusee diidamiiniin gad deebi'ee فرجعت إلى موسى musattiin gad deebi'ee jedhe فقال مثله ammaas akkasuma jee ol deebi'inaan jee ummanni keen dandeessu jee فرجعت waliin deebi'ee وودع عني أشرا ammaas kudhannarraa kaayee jedhe kudhaniiniin gad deebi'ee jedhu فأمرت أنني فأشرا جدا فأمرت بأجر صلوات رامي كديبين أكا أسرات ما 50 فرجات إلى موسى فوضع عني 10 خدنا الراخاي ميقا ففرتمي مري أما خدنا الراخاي جميقا مري لا شرنو رامي صدمي مري آية فرجات إلى موسى فقال مثله فرداني 10 أفرتمنا الراخ أما أفرنا الراخ خدنا الراخاي جي فرجات إلى موسى فوضعني 10 صدم الرماس قدنا الراخايجي دي دميا بقى فرجات إلى موسى فقال مثله أما سكست قنانجي 10 فأمرت ب10 صلوات جوا أما قدني الرافقة قنا ها يا دا فأمرت نينا ججمي بأجر صلوات صلاة قدني تينا ججمي كل يوم يا فيل كانت تجي فرجعت أما صلين ديبي موسى ديبينا جنان فرجعت فقال مثله فرجعت قدين ديبي صلاة قدام فديتي فقال مثله موسى برد فنانا كسمت تول ديبينا جي فرجعت ولين ديبي وأمرت ب5 صلوات صلاة شانتين جمي كل يوم halkanii guyyaa natti jee رجعت إلى موسى rajaatu ilaa Muusaa gara Muusaatiin gad deebi'ee jee فقال بما أمرت maalitti ajajamte naan jee nin jeeni أمرت ب5 صلوات salaata shanittiin ajajamee كل يوم halkanii fi guyyatti قال Muusaan ni jee إن أمتك ummanni kan kee jee لا تستطيع laa tastatii hin dandeessu jee 5 صلوات salaata shanan kanaa hin dandeessu jee كل يوم Vos la subida que se la puse en el pecho, وإني قد جربت الناس وإني قد جربت الناس جنان أن ملالتين جريج قبلك سندريا محمد جي وعليت بني إسرائيل بني إسرائيل إجباتين جريج أجد المعالية الرجبا إجباتاتين إجبات جريج وارجع إلى ربك تم ربي خير الدبي شنن مخنا واسر أبوسوين أنجيجيو فاسألوا التخفيف فاسألوا التخفيف جناني نفل ليسوا قافت جي لأمتك أمتا
خيتي يا سرا قد ديبسو بر تكما في لم قبع صلاة نبدي ما بر قال نجي سألت ربي غيا خدا أتستهيت ما تستهيت أما كان فردتي ولكني أرداني جالت ولي نجي سألت ربي غيا خدا حتى استحييت أما كان فردتي ولكن أرضى حنقخنا نمان جالت نجيني وأسلم موسى نجيتي قال وأسلم موسى نجيتي جيمبو قال نجي لما جاوزت حكم موسى برد برجي ناداني منادي للبان تكون النلبجي أمديت فريدتي على عبادي أمديت فريدتي فردي دي جيسه وخففت عن عبادي كبروتن كي يرا فلنسه وقد تقدم حديث الإسراء سغلين تنتينيو تغاهي منادين جي تربي تاتو تنما بروتاتو لين بكمنه وإذ نادى ربك موسى تلكم الظالمين أجرا نداين ربي تونس نملا يجور جي ورب يتكلم الله تعالى بصوت سغلين تبت ربيني أكنا هنا لال وحرف نرفيدان تبتا ولا نقول كلام الله تعالى ليس بحرف ولا صوت كلام ربي حرفي متي صوتي متي سنجنو يجودبو وقد تقدم دبر جرا حديث الإسراء أنا نسيم في أول كتاب الصلاة سمي خرون بربي حديثنا الكندم نبي ربي خن سمي خروسا دبر جرا أنا نسل راجي في أول كتاب الصلاة أول كتاب الصلاة التجيني وفي كل واحد منهما فتقوى حديث سلامان الراتين ليس التجيني ما ليس بالآخر وان كان كيسا جرا فلهذا تنافين الدبسة عن شرط الديادي ستوكدبر دبسو نبورة سلاي جيو ابن عباس رضي الله عنهما طلع في قوله تعالى تفسير جي ربي غير تجيني ما جعلنا الرؤيا منام سوان قوني جيني التي يريناك تنسي قرسيم نسنجي إلا فتنة للناس كفار تتمكروا داملي جيو قال تفسير غير سنجي هي رؤيا عين برئيسين سن رؤيا عين أركاء جنبي تجي رؤيا رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي ربي أركجي ليلة أسري به هل كمسان خروم قد من سنجين إلى بيت المقدس بيت المقدس قال قال نجيجيني الشجرة الملعونة مختين أبارم توتات تيائي بيراجاني سني قرآن غيثتي قال هي شجرة الزقوم مخزقوم جاني سني مخيائي بيراج جاني سني جو أنا عائشة رضي الله عنها قالت نجت عائشة تزوجني النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي نفوده وأنا بنت 6 سنين أنا ننتلا مجهاتين نخانا قدته فقدمنا المدينة مدينة نقلة نزلنا نقبن في بني الحارث بن الخزرج قندور بني الحارث بن الخزرج قبن جتيا فوقتني ليدمي فتمرق شعري ليدان قبدتي فتمزق شعري فانسخي نراجتته فوفى جميمة فوفى جناني ناف ميرجي جميمة جنان ما انت نونو وافلي ناف ميرجي فعدتني أمي تولي فأتتني أمي جنان هايون تيانا دفته أم رومان تجاني ناتي تيانا دفته وإني لفي أرجوحة وإني هالانني لفي أرجوة فران فرطوجة تجروني ومعي سواعب لي رسو جتنيني وإني هالانني لفي أرجوة جنان رسو تجروني فران فرطوجة جنان نتغن تغينيتي ها ما جتني صلى الله عليه أفان أما سديجة رسو فران فرطو صلى الله ومعي سواعب لي تولي أبلي سجيني ومعي علنا وجي جراني نجيني
saahiban keenya kajoollotaa wajjin taphannu haala naa wajjin jiranii furaanfurtoo jechuu jirraa itti boo fasarakat biimman tiyyanaan labde ittiin dhaqee waan isin narraa feetu waan beeku kalmattiin fiigaatti dhaqe malee faakazat beedii harka kiyyana qabde hanga fiddeen adhaabdutti ulaa manaarra jeewoo haalaan an harayyadduunii jette boo akkanatti hafuura darba jette boon hatta sakana amma callisutti baadu nafsi gariin hafuura kiyyaa jette yaa ثم أخذت شيئا من ماء كنا تكوتك بشان نفوته ومسحت به وجهي فلان نراقت هيته وراسي متى ناسنا فشك قلبي ثم دخلتني الدار كنا مننا ولنيته فإذا نسوة قنود برتون من الأنصار أنصار الراتهنجي البيت من خيس الدوراج فقلنا ننجانجي على الخير والبركة خيري في بركة ردوت من كويت سهام الكيسون عنجانجي ونبير مدينتا وعلى خير طائر قد قدر ردوت ننجانجي تبو فاسلمتني أيون نغنت إليهن قرب رسني ولي فاسلانا من شاني كسنا تطلجني وجزنا ككايني يتبو ولم يريني إلا رسول الله صلى الله عليه وسلم ergama rabbi male khana rifachiisen jiru duhan yeroo barcaadha faasalamatni ilay achumaan ittiin ol kannani jette waan niswatul ansaariyatu ilay gara nabi waana yawma idin bintu tisaasin tise وإن دامت توقفت بألم باب يتاسكن بعض نفسي فإذا رسول الله جالس على سرير الرسول سريرك الرجل رجال ونساء أنصار الراتان نجرني ثم قالت تولى يا رسول الله يا مريتي نانجت يا رسول ربي جتين يا مريتي وصبر الرجال والنساء ديران الخير وريق خيجاء وبنا برسول الله صلى الله عليه وسلم أشمت أروس سن يتبو وانا يومئذ على نغيا سن بنت 9 سنين انت لا مسغلي تاتين جيني أنا رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي قال لها عائشة دان نجيجي أريتك في المنام مرتين والله منامان ترى لمسي أركجين أرى أنك في سرقة من حرير ودون سنفودني منامان ترى لمسي أركجي ونبين أراني نركا أنك في سرقة من حرير أتجرت خطا حرير الراتي خيسة خنو غكايتي ديمتون سياركا ويقال نانجا مكسم سنوجي هذه امرأتك سنتون جارتي تيدي نانجا انجي فاكشف أنا ميدي مجرى والقبيلة لفولسي نانجا انجي وإذا هي أنت خن عثمان ماركتنا وقسيس جدوبا يا فأقول جنان من جاجيني إيكو هذا من عند الله إيكو هذا يوم نامنكم كتوتاتي من عند الله ربي قدابرا يمدي ربي نوناف بوتا جيتين سي سبحان الله سبحان الله جيو